السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع مروة من ليلكي. دمتم بخير وعافية. إيش رأيكم بفيد ستي نايت؟ عرفوني عنه في التعليقات، هل يجي منه ولا لا؟ لأن بصراحة متفرجت الأنمي بس لفتتني ستايلات رين توساكا، فنشوف كيف أقدر أسدد وأقارب. اللي راح أسويه إني أشكل منه تصميم أقرب لفستان كلاسيك بقطعتين حق جمعات. من هنا حنسق التنورة المدرسية مع دي البلوزة العودية أو العنابية أيا ما تنطقوه، وعشان يندمجوا أحط بينهم حزام كورسيه. ويلا معايا على الخطوات. التوب من باب التسهيل أخذته من شرح ناتاليا ديدياس، فتوفيرا للوقت ارجعوا الفيديوها من الرابط اللي ححطه في الوصف، تلاقوا عندها الباترن والتطبيق. الأكمام خليتها منفوخة فقط من فوق، وحميز لكم اللي سويته هنا بالأصفر. ومن المهم نحافظ على الأطراف دي زي ما هي لأنها خاصة بالمقاس فما ينلعب بها. وامتداد الكم ممكن تنزلوه أو تطلعوه حسب الطول اللي تبوه. أيضا زودت تحت لأني أبغى الكم طويل للأخير، وكده تصوير عرضي شامل لكل الكم. أما بالنسبة للصدرية فنسبيا ما يعتبر غيرت، هي لمسات طفيفة زي من هنا حيكون القماش مطوي وقصه على الباترون، فخلوني أضيف علامات الطي. أبغى كمان أعرض فتحة الرقبة من قدام، قصيته إلين الناتش، أيضا من وراء أطابق القص إلين علامة الناتش. نغطي إجراءات بعد القص. هنا بوريكم عند علامة الطي كيف صاير القماش، شايفينهم كيف قطعتين متطابقتين؟ وده الوقت اللي ننقل فيه البيانات. ما تتخيلوا قديش حتفيدكم دي الحركة وقت جمع القطع من الناتش للبنسة. كل شي تبغوا تنقلوه انطلقوا فيه. لا ننسى نكرر نفس الشي على الوجه المقابل. تعرفوا إن مخدة الدبابيس دي سويتها من خامات البيت؟ اتفرجوا كيف تسووا زيه بالضغط على التعجب اللي فوق حتى تلاقوا في خانة المزيد تحت الفيديو. على فكرة أنا جايبة قماش مطاطي، فراح أستغني عن السستة وأخلي القطعة الخلفية واحدة. وهنا التفاصيل نزلتها كلها، ومسار التطبيقة مركزي في نص خط القماش. وبكده انتوا إن شاء الله قادرين تكملوا الباقي مع فيديو ناتاليا. وتجان مع التطبيق حتطلع لكم النتيجة مقاربة لكده. وننتقل للي بعده، الكورسيت أو الكورسيه. قررت أشتري حزام الكورسيت من النت، كده وفرت طاقتي ومجهودي لباقي الشغل، زيادة عليها تصميمه حلو متقن، حتى أقدر أعتبر سعره أرخص من لو سويته بنفسي. وصلنا لجزئية الشرح في الفيديو، فاللي حابب يصمم وحدة نفسها يجهز معايا. باترون التنورة أخدته من فيديو مانيكن بمقاساتك الخاصة، شوفوه طالع فوق أو موجود لما تضغطوا المزيد على طول تحت الفيديو. بالنسبة للقطعة الأمامية قصيت على امتداد خط البنسة فانفصلوا الاثنين. لاحظوا أنا رسمت الباترون بالمرسمة وأضفت زوايد الخياطة بعد المرسمة، بعدين قصيت الورق. هنا علامة طي القماش حطيتها بدون زوايد. القطعة الخلفية قررت أشيل منها خياطة البنسة كمان، لكن راح يبقى أثرها. كيف؟ أول شي نراجع أبعاد البنسة. الطول 5 إنش، العرض الكلي 1 إنش. راح أنقل دي القيم في الطرفين، فمن اليسار في خط العرض نص إنش، واللي هي نص قيمة العرض الكلية اللي كانت 1 إنش. برضو من الطرف الأيمن أطرح نص إنش الباقي، وننزل بطول 5 إنش لكلا الطرفين. نعلم كده يتوصل مايل باليد أو بالمسطرة. أوصل النقاط الجديدة ببعض.
أرجع أحط زوايد الخياطة الجديدة. أنا عندي 1.5 سنتيمتر من بعد التحديد الجديد، وأرسمهم بالمسطرة. وبين ما أقص أفكركم تضغطوا إعجاب لو بس حسيتوا محتواي يستاهل، ولا تنسوا تشتركوا وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم تنبيه أول ما أنزل حاجة، أو تعلقوا لو عندكم أي شي بتقولوه. مترقبة لتفاعلكم. أمسح التحديد القديم عشان لا أتشتت منه. كمان من التغييرات اللي راح تنحط على الموديل هي زيادة الطول، فممثلتها بالورق الأبيض هنا تطولي على قد ما تبي. أنا مقيس لتحت الركبة. في الأطراف الجانبية نفس الشي، رسمت خط الخياطة وأضفت الزوايد من بعده. أما الجهة الوسطانية حتكون فيها كسرات مخفية. من عند خط الخياطة نزيد 10 سنتيمتر عرض زائد 1.5 سنتيمتر زيادة للخياطة، توتال 11.5. دي القطعة الأمامية الجانبية، ودي القطعة الأمامية في المنتصف. أضيف نفس الشي من الجانب اللي ما عليه خط الطي، واللي هو توتال 11.5 سنتيمتر عرض من بعد خط الخياطة. أكتب البيانات درءا للخبطة. القطعة الجانبية تنقص منها قطعتين وجه على الوجه كروس 2. كروس 1 قطعة قماش واحدة مطوية للمنتصف الأمامي. القطعة الخلفية عشان السيستة راح أقص منها قماشتين منفصلتين وجه على الوجه. وأيضا هنا الزيادة من بعد خط منتصف الخلف للأخير بقيمة عرض توتال 11.5. وبكده خلصنا الكسرات المخفية. حاولي عند القص تثبت الورق على القماش بالدبوس أو الأثقال، أي حاجة. ومع انتهائنا من القص حنكون خلصنا من الباترون الورقي. احتفظ بدا الفائض قبل ما تتخلصي منه، نحتاجه في حاجة أقولك عنها في الخاتمة. نجمع القطع قبل ما نخيطهم. دي القطعة الأمامية في المنتصف، يمينها ويسارها قطع الطرف الأمامية. أضبطهم على بعض. طيب يتجمع هذا مع هذا، وده مع ده، ومن هنا يمين مع من هنا يسار، أيضا الزيادة من هنا مع من هنا. بالنسبة للقطعة من وراء، الجنبين يتخيطوا مع اللي من قدام. أما من هنا فوق حيكون سيستة، تحت يتخيط ده مع ده في ظهر القماش. والتجميع متوافق يفضل يتثبت بالدبوس قبل الخياطة. فمع الانحناءات الطرفية يفيدكم الدبوس كل بعد شوية، خصوصا لو بتستخدموا قماش يمط مع الخياطة زيي. أتأكد من الإعدادات. أضبط قطعة تحديد المسافات عشان توحد لي قيمة زوايد الخياطة. راجعوا خاتمة فيديو رقم 7 تكلمت فيه عن متى مسموح لكم الخياطة على الدبابيس. باقي أقول لكم كيف تقفلوا الفراغ المربع اللي هو بوز الكسرات. طبعا اللي تخيط مفترض ياخد له ضغطة كوي بس، ولا مبين معايا، ما غير برز لي شد الخيط على ألياف المطاط في القماش. المهم نرجع. أفرد الشكل كده، أخلي مسار حواف الخياطة على نفس المستوى، أجيب دبوسة وأثبتها فوق بزاوية مايلة على الزيادة دي. للجهة التانية نفس الكلام، كده يطلعوا كأنهم ضلعي مثلث. فوقت الخياطة نخيط على دي الزيادة القماشية فقط، ضلع حاد مايل، بعدين ضلع مايل مقابل، ونكرر الحركة لباقي الكسرات. أبقي خيط طويل عشان ما يرتد علي أول ما أخيط فقط الجزئية الزايدة.
من المنتصف عند الخياطة على طول بنفس مسار الدبوس وبنفس حدة الميلان. خلصنا الضلع المايل الأول، نكرر نفس الشي للضلع الثاني. شوفوا منظره، حرصت على تقاطع الضلعين، بعدين أقص جزئية القماش فوق المثلث فوق خط الخياطة، وهو ده الشكل اللي طالع. دي زيادة بعد التطبيق والكي والخياطة. دول ضلعين المثلث بعد قص اللي فوقهم. في الأخير لما نجرب علينا ونتأكد من تمام خياطتنا للمقاس، نكف الأطراف ودي النهاية اللي حنشوف النتيجة بعدها. اتكلمنا عن إننا نجنب قصاصات القماش سابقا. أقول لكم في إيش نستخدمها. راح نجمع طبقتين أو أكتر حسب طبقات خياطتنا للموديل، ونجرب درزات الماكينة عليهم بحيث تصير عينة لاختبار إعدادات الماكينة المناسبة لنوعية القماش المستخدم. نشوف هنا جربت درزات متعددة عشان أختار الأفضل لنوعية قماشي. جربت غرزة قصيرة، جربت غرزة طويلة، جربت مستقيم، جربت متعرج وسط واللي بدأ يترخي، وهنا نوع تاني من الزقزاق المتعرج. وبكده استثمرت في تك الدقايق، وفرت علي مشاكل ممكن تستهلك من مجهودي، نفسيتي، وقتي لما تدور قماش اللي معتمدة عليه. شكرا لمشاهدتكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.